بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه. اليوم ان شاء الله باذن الله واحد الدرس ديال طرون كومان بيوف في الدروس اللي كنقوموا فيها في ماده الفيزياء اللي هو لو كورون الكتريك اللي هو اول درس في الشق ديال الالكتريسيتي. دونك اول حاجه غادي نبداو بها هي الالكتريزاسيون بار فروتمون. دونك اشنو هو الالكتريزاسيون بار فروتمون؟ سي تو سامبلومون سي اون اكسبيريونس qu'on fait actuellement quotidiennement زعما بسيطه نقدروا نديروها في الدار ديالنا. كنشد واحد المسطره ولا ستيلو تنحكو مع الشعر ديالي فوالا اون فروت دونك بار لي شوفو. دونك عندي اون فينومين ديليكتريزاسيون بار فروتمون. دونك كنشد لا ريغل ماتيير بلاستيك ندير لا فروتمون بار دي شوفو متفقين. من بعد جابروش هذيك لا ريغل عند دي بوتي مورسو دو بابي كنشد طروفه ديال الورق الصغار وكنقرب ديك لا ريغل كنلقى بان ديك لا ريغل شنو كدير كتاتيغي متفقين كتجر هذوك لي بوتي مورسو ديال البابي. وبالتالي لي زوبسيرفاسيون اللي كنلقاو في ليكسبيريونس و سي اون فروت اون ريغل بار نو شوفو on observe que la règle est capable d'attirer les petits morceaux de papier. Donc كتكون capable انها attirer avec les petits morceaux de papier. Donc, conclusion, on dit que cette règle, c'est électrisé par frottement. Donc, quand on dit la règle, مالها تكهربات ولا عندها une charge électrique. ولا عندها واحد الشحنة كهربائية. Donc, par frottement, cet phénomène s'appelle l'électrisation par frottement. إذا هذه الظاهرة تسمى التكهرب بواسطة الاحتكاك. دونك هذا هو l'électrisation par frottement. هو الاحتكاك كيولد ليا واحد لا شارج وديك لا شارج كتكون كابابل باش انها attirer des petits objets. Alors deuxième ثاني حاجه غادي نشوفوا هي les types de l'électricité. الانواع ديال الالكتريسيتي اللي عندنا. دونك لاش دينا واحد لي بونيت متفقين واش دينا ودرنا لي فروتمون باغ ان شيفون متفقين. دونك on voit que les bonites est chargé négativement وهذا لو شيفون تي les charger positivement. Ça veut dire que les électrons ils sont déplacés. تفقين انتقلوا من الشيفون لهاد لي بونيت. دونك كاين واحد الانتقال ديال لي شارج نيجاتيف من الشيفون فيغ لي بونيت وبالتالي كنقول بان هاد لي بونيت سي شارجي نيجاتيفمون. دونك ولا مشارجي نيجاتيفمون. الا شفنا ان مورسو دو فيغ واحد القطعه ديال الزجاج ودرنا لها نفس العمليه باغ ان شيفون. دونك اون اوبسيرف كو لو شيفون هو اللي خدا دوك لي شارج نيجاتيف وبالتالي بقاو لي شارج بوزيتيف في الفيغ. دونك هذاك الفيغ تيكون واحد ديبلاسمون ديال لي شارج نيجاتيف اللي هما لي زيليكترون من الفيغ فيغ الشيفون. دونك تنقولوا باغ كونطخ لو فيغ اي شارجي بوزيتيفمون. دونك سكون كونستات ولا سكون كونكلور هو il y a deux types d'électricité. Il y a une électricité qui est positive تفقين et une électricité qui est automatiquement négative. Donc on a deux types d'électricité, une positive ou une négative. Donc remarque en physique ou là en termes de charge, si on approche deux verres chargés positivement, et je dis juste القطع ديال الزجاج مشارجين positivement, on observe une repulsion. كنلاحظوا بانهم كيتباعدوا بجوج كاين تباعد بيناتهم. Et c'est la même chose si on approche deux évonites عندهم deux charges, les évonites عندهم deux charges négatives. Si on approche les deux plaques en évonite, les deux évonites, on observe que les deux évonites, ils sont qui ont un phénomène de répulsion. Voilà. Donc la nature du courant électrique, donc الطبيعة ديال التيار الكهربائي. Donc عندي deux catégories. Si عندي le courant électrique dans un métal, يعني في واحد النحاس ولا في الحديد ولا دونك ان ميتال متفقين واحد الميتال واحد الفلز فوالا. دونك دون لي ميتال لي زيليكترون سو ديبلاس متفقين سو ديبلاس من les électrons se déplacent et le courant électrique dû à ce déplacement. Donc les électrons se déplacent كينتقلوا من القطب السالب للقطب الموجب. هذا سلك كهربائي. اذا هذا فلز un métal. Donc les électrons se déplacent du borne ou les deux pôles négatifs vers le pôle positif. Et le déplacement des électrons
Le déplacement des électrons résulte كيعطينا un courant électrique. Donc خصنا نتعرفوا بان دائما le courant électrique est dû هو ناتج est dû à ce déplacement. Donc le déplacement des électrons كيعطينا automatiquement واحد fourniture ديال un courant électrique. Le courant électrique se déplace du pôle positif vers le pôle négatif, les électrons le contraire. اذا automatiquement الى انتقلوا الالكترونات من القطب السالب للقطب الموجب automatiquement تيكون عندي تيار كهربائي كينتقل من القطب الموجب للقطب السالب هو عكس le mouvement des électrons. Voilà. Donc dans les solutions électrolytes, dans la solution les solutions électrolytes, il y a des ions positifs. الإيونات الموجبة اللي كيتسموا لي كاتيون و des autres négatifs كيتسموا des anions. Les cations se déplacent au sens de courant, les anions au sens des électrons. Donc automatiquement il عندي التيار الكهربائي كيمشي من لو سونس بوزيتيف في هذا لو سونس فاهمين وغادي يكمل لو سونس ديالو باش يرجع للقطب النيجاتيف. لي زيليكترون كيمشيو من هذا البول كينزلوا وكيعاودوا يمشيو للبول بوزيتيف. اذا لي كاتيون كيمشيو في نفس لو سونس ديال الكورون يعني غنمشيو في هذا لو سونس غيمشيو لهذا الالكترود هذا ويطلعوا و لي زانيون اللي هما عندهم قطب نيجاتيف غادي يمشيو في نفس لو سونس ديال لي زيليكترون. لي زانيون غيمشيو لهذا القطب هذا باش يكملوا الطريق ديالهم في نفس لو سونس ديال لي زيليكترون. فوالا دونك هادو هما les deux natures du courant électrique. Il y a la nature dans le métal, où le courant électrique ou axe le mouvement des électrons, ou dans les solutions électrolytes, عندنا les cations les anions, هما اللي تيحاولوا يسدوا الدارة الكهربائية بحيث انهم كينتقلوا من les cations vers le pôle ou vers le sens ou au même sens du courant électrique et les anions au même sens de l'intensité des électrons qui كيمشيو في هذا le sens من le négatif vers le positif. Donc la quantité d'électricité ou la charge électrique عندهم نفس التعب. Donc il a عندي واحد الفيل الكتريك واحد السلك كهربائي بحال هذا الشكل هذا. دونك تيكون انتقال ديال الالكترونات في داك السلك متفقين. اذا شنو كتساوي لا كونتيتي ديليكتريسيتي هي عدد الالكترونات اللي دازوا. لا كونتيتي ديليكتريسيتي هي لو نومبر دي زيليكترون اللي دازوا نضربها في لا شارج ديال كل الكترون اللي هي او متفقين. دونك الا دازوا 5 لي زيليكترون كل الكترون كيحمل واحد لا شارج اليمونتير كتسمى او. اذا كل الكترون كيحمل واحد لا شارج. دونك مثلا هنا 1 2 3 4 5 6 7 دونك 7 لي زيليكترون كل الكترون كيحمل ليا واحد لا شارج اليمونتير او. اذا عدد لا شارج ديالنا غتكون هي عدد الالكترونات هي 7 فوا لا شارج ديال كل واحد فيهم هي او. دونك لا شارج اون جينيرال لا كونتيتي ديليكتريسيتي هي le nombre des électrons fois la charge élémentaire E. Q, il y a la quantité d'électricité en coulomb. L'unité internationale, il y a la quantité d'électricité, il y a le coulomb. N, il y a le nombre des électrons. Et E, il y a la charge élémentaire. Voilà. L'intensité électrique, je vais l'intensité électrique, il y a la quantité d'électricité divisée par la durée, le temps. Donc, il y a مثلا شنو هي مثلا l'intensité électrique pendant une heure. غادي تشوف انت شحال ديال لا شارج الكتريك عندك شحال لا كونتيتي ديليكتريسيتي. كيفاش كتحسب لا كونتيتي ديليكتريسيتي صافي دير pendant une heure شحال داز من الالكترون العدد ديالو غادي نضربو في او غيعطيني لا شارج ولا لانتونسيتي غيعطيني لا كونتيتي ديليكتريسيتي غادي نقسمها على واحد الساعه هي une heure égale هي 1 فوا 3600 سكوند ايغال هي 3600 سكوند ايغال 3600 سكوند. دونك الا عندي مثلا ساعه غادي نقول هي 3600 سكوند. دونك غنحسب لا كونتيتي ديليكتريسيتي من خلال اش من خلال لو نومبر دي زيليكترون اللي دازو خلال 3600 سكوند فوا لا شارج اليمونتير اللي هي كتساوي 1.16 بويسونس موان 19 كولوم. دونك هي Q divisé par delta T. دونك Q هي لا كونتيتي ديليكتريسيتي اون كولوم delta T هي لا ديوغي اون سكوند. فوالا بكل بساطه. Alors la mesure de l'intensité. باش ندير لو mesure de l'intensité عندي deux appareils اللي هما l'ampèremètre numérique و l'ampèremètre بالايغوي. يعني كاين l'ampèremètre اللي عنده الابره وكاين l'ampèremètre numérique كيعطينا لا فالور نيميريك. فوالا كيفاش كتحسب هاد الايغوي بالايغوي كيفاش نحسبوا l'intensité électrique. دونك عندي واحد الايغوي كتشير ليا indique une déviation
دونك سي هو لو كاليبر، الكاليبر تيكون عندي هنا، سافو دير اش شحال، واش 10 ملي امبير ولا تيكون عندي في هنا، تيرمز ليا، تيكونوا واحد الارقام هنا وتيرمز ليا الكاليبر ديالنا اللي عندنا. دونك سي هو الكاليبر اون امبير، يعني شحال من امبير عندي في الكاليبر. ان هو لو نومبر ديال ديال لي ديفياسيون انديكي باغ ليغوي، سافو دير الا كان مثلا ليغوي هنا غادي نقول 20، الا كانت ليغوي هنا غادي نقول 30. هاد الابره فين كاينه، دونك شحال عدد لي زيغوي. و ان زيرو هو النومبر دو ديفياسيون دو لا كلاس، سافو دير لا كلاس اللي عندي هنا شحال النومبر ديفياسيون ديالها. هذه مثلا كتمثل لي 50 ديفياسيون. فوالا دونك بكل بساطه الا بغيت نحدد اي هي ليغوي فين كاينه ليغوي ديفيزي باغ النومبر دو كلاس، شحال في ليغوي في لا كلاس متفقين، مضروبه في الكاليبر سي. دونك هذه هي كومون ميزوري لانتونسيتي ولا كومون لire l'intensité. بالنسبه l'ampèremètre numérique, l'ampèremètre doit être branché de telle sorte que le courant entre de MA et sorte de COM. خصو يتركب على اون سيري، يعني كيتركب على التوالي، بحيث ان التيار الكهربائي خصو يدخل من هذا الاحمر. يعني الا بغيت نعبر شي حاجه كنشوف التيار الكهربائي فين غادي، بلاصه فين غادي التيار الكهربائي خصو يدخل من هنا وخصو يخرج من كوم. متفقين؟ خصو يدخل من هنا ويخرج من كوم، وبالتالي باش يعطيني واحد لا فالور اللي هي بوزيتيف. الا قلبتهم كيعطيني واحد لا فالور اللي هي نيجاتيف. الوغ شاك ميزور، شاك كومبيرمتر كيعطينا اون انسيرتيتود. الميزور كتكون فيها ارتياب، كيكون فيها واحد نسبه الخطا. الوغ كيفاش كتحسب هاد نسبه الخطا؟ هي سي الكاليبر فوا لا كلاس، متفقين؟ لا كلاس ديفيزي بار 100. لا كلاس اللي عندي هادي هي لا كلاس، كنشوف لو نومبر ديال لا كلاس، اش من لا كلاس عندي، واش 100 واش 50 واش كذا، فوا الكاليبر اللي قلنا قبيله ديفيزي بار 100، هادي هي دلتا اي. ودونك كنقدر نقول بان هذيك لا فالور اللي قريت انا اي، متفقين؟ هذيك اي اللي قريت، هذيك اي اللي قريت راه كتكون بلوس، متفقين؟ كتكون سوا بلوس دلتا اي، متفقين؟ او بيان اي موان دلتا اي، متفقين؟ دونك سوا انه تيكون عندي بلوس اي ولا اي بلوس دلتا اي، ولا اي موان دلتا اي. صافي دير الا كان اي اللي قرينا هي مثلا 5 ملي امبير، كنحسب دلتا اي اللي عندنا. دونك هذيك اي ديالنا اللي قرينا ممكن تكون زايده بهذيك دلتا اي اللي غادي نحسبو هنا، ولا تقدر تكون ناقصه بهذيك دلتا اي اللي كنكونوا قرينا هنا. دونك هذيك اي هذا هو الانتيغرال فاش كتلعب، يا اما كيكون داك الارتياب اللي عندي في الخطا كيكون هذيك اي موان دلتا اي، ولا اي بلوس دلتا اي. وكاين لانسيرتيتود غولاتيف باش نعرفوا واش داك الارتياب كبير ولا صغير، بحيث اننا كنقسموا لانسيرتيتود ديفيزي بار لانتونسيتي، كتعطينا اون بورسونتاج باش نعرفوا واش ديك لاباغي عندها واحد لانسيرتيتود كبيره ولا صغيره، واش عندها نسبه ديال الارتياب صغيره ولا كبيره. لي بروبريتي دو كورون، كاينه الدارا لو سيركوي اون سيري وكاين لو سيركوي اون باراليل. لو سيركوي اون سيري شنو هو؟ ولا عندي 3 لومب، هاد لي لومب ils sont traversés par le même courant électrique par même intensité، يعني داخل فيهم نفس الكورون الكتريك وكيرجع لنفس كذا. هاد لي دو لومب لا، الا جاي التيار الكهربائي من هنا كيوصل لهاد لو نو، هاد العقده، وكينقسم. اذا هاد اللومب وهاد اللومب ما كيدوش في وسط التيار الكهربائي. اون دي كو لو مونتاج اي اون باراليل. دونك لو مونتاج اون سيري هو ان لي 3 لومب ils sont traversés par le même courant. En parallèle les deux lampes ils ne sont pas traversés par le même courant. Donc كل واحد فيهم كيدخل فيه واحد الكورون ديالو. دونك هذا هو الفرق ما بين السيري والباراليل. في سميتو في هذا في المونتاج اون باراليل، هاد لي بوين هادو كيتسموا دي نو. هذا كيتسمى نو، ان نو، متفقين؟ دونك الكورون الكتريك اللي كيدخل هنا اش كيدير؟ كينقسم. وبالتالي خصني نهضر على لوا دي نو. الا جاي عندي واحد الكورون الكتريك داخل لواحد لو نو بحال هذا مثلا، ها هو جاي يدخل ليها. الا عندي ان كورون الكتريك دخل لواحد لو نو وكاينين دو كورون الكتريك خرجوا من هذا لو نو، تنقول بان راه لا سوم دي اي اونترون يعني اريف ايغال لا سوم دي انتونسيتي بارت يعني سورتون. دونك اي في هذه الحاله داخله كتساوي اي 1 بلس اي 2 اللي خارجين بجوج. دونك بحال هاد الحاله الا جاي عندي الكورون الكتريك من هنا، عندي اي 1 عندي اي 2، دونك اي ايغال اي 1 بلس اي 2. الا جاي اي من هنا اي 1 ولا اي 2، اي 1 من هنا وداخل وجا لهنا، و اي 2 جاي من هنا، جوج بهم اي 1 بلس اي 2 داخلين العقده وخارج منها واحد اي. فوالا دونك هذا هو
لي نو. جيسبر انكم تكونوا مفهوم هادشي. اي بون